بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم على قناه صحبه الكروشيه. معاكم سلوى الفحام. شرحنا قبل كده ازاي نقدر نعمل مربع او مستطيل او دايره بغرزه الحشو. وانا حابه ان شاء الله نشرح مع بعض برضو ازاي نقدر نعمل نفس الاشكال مربع او مستطيل او دايره، ولكن بغرزه العمود بلفه. فالنهارده ان شاء الله نبدا كده ونشرح مع بعض ازاي نقدر نعمل المربع بغرزه العمود بلفه. عشان نعمل المربع اول حاجه، طبعا انا هستخدم اي نوعيه خيط، مجرد بس ان احنا بنشرح عليه. انت حسب الشغل اللي بتعمليه استخدمي اي نوعيه خيط واي ابره مناسبه ليه. بنفس الشرح ده هيطلع مربع مظبوط باذن الله. اول حاجه هنعمل دايره سحريه بالشكل ده، وبعدين نسحب الخيط بالشكل ده. هنبدا ونرتفع 3 سلسله وهعتبرها عمود. اوكي، 1 2 3، وهعمل جنبه كمان 2 عمود. واحد، العمود بنعمله ازاي يا جماعه؟ هلف الخيط على الابره كده، وهدخل في الدايره بتاعتي، اسحب الخيط، هيبقى 3 لفات على الابره. هلف الخيط واطلعه من اول لفتين، هلف الخيط واطلعه من تاني لفتين، ده كده عمود بلفه. فاحنا كده اتفقنا 3 سلاسل اعتبرناها اول عمود بلفه، وادي وشغلنا جنبها عمودين 2 3، كأن كده عندي 3 اعمده بلفه. وبعدين هعمل 2 سلسله، 1 2، واشتغل 3 اعمده في نفس الدايره. 1 2 3. تبقى دي كده يا جماعة أول زاوية في المربع. تمام. وبعدين هعمل 2 سلسلة، 1 2، وأكرر تاني أعمل 3 أعمدة. 1 2 3. تبقى دي كده تاني زاوية في المربع. أوكي. وبعدين أعمل 2 سلسلة، وأكرر تاني هعمل 3 أعمدة. 1 2 3. يبقى دي الزاوية الأولى، الزاوية التانية، الزاوية التالتة. تمام. وبعدين هعمل 2 سلسلة، اشد بقى الطرف الصغير للضيق عشان اقفل على الشغل بتاعي كده. وهقفل بغرزه منزلقه في السلسله رقم 3 من اول 3 سلاسل احنا اعتبرناها عمود اهم. 1 2 3. فهنقفل في السلسله رقم 3 بالشكل ده بغرزه منزلقه، يعني هسحب الخيط من هنا وكمان من اللفه اللي على الابره على طول. وزي ما قلت لكم هنشد خيط البدايه بالشكل ده عشان نقفل على الشغل بتاعنا. كده اتكون المربع بتاعنا، الاربع زوايا بتوعه بالشكل ده. تمام. طيب السطر التاني هنشتغله ازاي؟ هرتفع 3 سلسلة وهعتبرها عمود. 1 2 3. دلوقتي عندي عمودين، 1 2. اوكي. هشتغل فوق كل عمود عمود. ادي اول عمود كده، هشتغل فوقيه عمود 1، والعمود التاني كمان عمود 2. وصلنا لاول فراغ هنا او اول زاوية، هنشتغل جواها 2 عمود، 2 سلسلة، 2 عمود. نشتغل مع بعض. 1 2، وبعدين 2 سلسلة، وتاني في نفس الفراغ 2 عمود. 1 2 بالشكل ده. تمام. طيب وبعدين عندي هنا كام عمود يا جماعة؟ عندي 3 أعمدة. 1 2 3. هشتغل فوق كل عمود عمود. ادي اول عمود اهو، هشتغل فوقيه عمود 1 2 3. جينا للزاوية التانية، هنشتغل زي ما اشتغلنا في الزاوية الأولى، 2 عمود 1 2، 2 سلسلة، وفي نفس المكان 2 عمود 1 2. وصلنا هنا عندنا 3 أعمدة بين الزاوية دي والزاوية دي. هنشتغل فوق كل عمود عمود. ادي اول عمود اهو 1 2 3.
الزاوية التالتة هنشتغل جواها ايه؟ 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود. وبعدين طب نشتغل مع بعض. 2 عمود 1 2 2 سلسلة 2 عمود 1 2. هنا بين الزاوية دي والزاوية دي في 3 أعمدة اهم، في 3 أعمدة. هنشتغل فوق كل عمود عمود. هنا كده ادي اول عمود 1 2 3. وصلنا للزاوية الأخيرة زي ما اتفقنا بنشتغل ايه؟ بنشتغل 2 عمود 1 2 وبعدين 2 سلسلة وبعدين 2 عمود في نفس المكان 1 2. طيب هقفل السطر التاني ازاي؟ هقفل بغرزة منزلقة في أول في السلسلة رقم 3 من أول 3 سلاسل احنا عملناهم. 1 2 ادي السلسلة رقم 3 اهي، ادخل كده واقفل بغرزة منزلقة يعني اسحبها من هنا ومن هنا. وادي شكل المربع يا جماعة بعد السطر رقم 2. تمام؟ طيب السطر رقم 3 نفس الشغل كده، نفس الشغل اللي احنا اشتغلناه، يعني هرتفع 3 سلسلة 1 2 3. هلاقي هنا عندي كام عمود قبل ما اوصل للزاوية الأولى؟ نعد مع بعض كده 1 2 3 4. عندي 4 أعمدة اهم. هشتغل فوق كل عمود عمود. فين أول عمود؟ أهو. نشتغل فوقيه عمود يبقى 1 لغاية ما اوصل للزاوية 2 3. وصلنا للزاوية هنشتغل ايه جواها؟ 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود. تمام؟ بالشكل ده يا جماعة. طيب وبعدين بين الزاوية الأولى دي والزاوية التانية دي في كام عمود؟ نعد مع بعض كده 1 2 3 4 5 6 7. عندي 7 أعمدة. هشتغل فوق كل عمود عمود. فوق كل عمود، أول عمود ده متنسوهوش يا جماعة أهو. هنشتغل فوق كل عمود عمود لغاية ما أوصل للزاوية التانية دي. وصلنا هنا للزاوية رقم 2. هنشتغل جواها ايه؟ هنشتغل 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود. 1 2 وبعدين 2 سلسلة وفي نفس المكان 2 عمود. 1 2 وبعدين بين الزاوية دي والزاوية دي في كام عمود؟ نفس العدد 7 أعمدة. فهنشتغل فوق كل عمود عمود لغاية ما اوصل للزاوية رقم 3. وصلت للزاوية اهي. نشتغل مع بعض. بنشتغل 2 عمود 1 2 2 سلسلة في نفس المكان 2 عمود. 1 2 بين الزاوية دي والزاوية دي هنلاقي 7 أعمدة. هنشتغل فوق كل عمود عمود. تمام كده. وصلنا للزاوية رقم 4 زي ما اتفقنا. بنشتغل ايه؟ 2 عمود 1 2 وبعدين 2 سلسلة 1 2 وفي نفس المكان 2 عمود. 1 2. احنا بين كل زاوية وزاوية بيبقى عندنا 7 أعمدة مش كده؟ طيب هنا بقى هلاقي هنا قبل ما اقفل في السلسلة رقم 3 هلاقي هنا في عمودين 2 اهم. فهنا 2 وهنا كانوا اشتغلنا كام؟ 1 2 سوري هنا 1 2 3 4 5 6 7. هم دول ال7 أعمدة. اوكي احنا كنا شغالين كام؟ 1 1 2 3 4 5. عشان كده فاضل لنا عمودين 2 بس هنا. فهنشتغل فوق كل عمود عمود. 1 2 وهقفل السطر الثالث بغرزة منزلقة في السلسلة رقم 3 اهيت الشكل ده. بسحب الخيط كده واسحبه من اللفة اللي على الإبرة. شايفين كده بقى شكل المربع اهو. الزوايا ابتدت تتظبط وشكل المربع يبقى واضح. واحنا نشتغل بنفس الطريقة دي بقى لغاية ما توصلي للمربع او طول الضلع اللي انت عاوزاه للمربع. يعني هتفضلي شغالة هنا. هنرتفع 3 سلسلة. هشتغل فوق كل عمود عمود لغاية ما اوصل للزاوية الأولى. لما اوصل للزاوية الأولى احنا عارفين بنشتغل ايه جواها؟ 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود. وبعدين
هعد هنا هلاقي كام عمود؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. كل مادة هيزيد عمودين. اوكي، كل مادة هيزيد 4 أعمدة اسفل. هنا كانوا 7 فهنا هيبقوا 11 وهكذا. لما اوصل للزاوية التانية 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود، وبعدين عمود فوق كل عمود لغاية ما اوصل للزاوية رقم 3 اشتغل جواها 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود، وبعدين عمود فوق كل عمود لغاية ما اوصل للزاوية الأخيرة، ونفس الحكاية 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود، واشتغل العواميد ديت واقفل بغرزة منزلقة في السلسلة رقم 3 من أول 3 سلاسل أنا هشتغلهم. تمام؟ هتفضلي شغالة زي ما قلت لك بنفس النظام ده لغاية ما توصلي للمربع اللي انت محتاجاه للشغل بتاعك. بسيط وسهل. اتمنى ان شاء الله يكون شرحي ليه واضح وموفق باذن الله. استنوني بقى ان شاء الله عشان نشرح مع بعض ازاي نقدر نعمل المستطيل والدايره بغرزه العمود بلفه. شكرا، ونتقابل دايما على خير في فيديوهات جايه كتير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.